على الالقاب. الرجاء خلقت للالقاب، ولكن نكونوا واقعيين، القاب معقلنه، لان ما يمكنش لنا نوضعوا كل شيء هذه الامكانيات. يمكن نتصادفوا مع لقب وما نتصادفوش معاه، ومن بخل كندخلوا في ازمات. ناخذ على سبيل المثال بانني نلعب لعابه نشريهم الان في هاد الظروف ب 400 500 mille recrutement، ياك؟ وفي الاخر كنتكلاسا 5e 6e. انا نفضل نلعب ولد المدرسة نستثمر فيه، اللي غدا غيولي واحد المادة خام اللي يقدر يعطينا ولا نقدر نبيعوه ويكون ressource de rentrée، ونطلع quatrième ولا cinquième، لانه هذا الشيء داز عند فرق كبرى. ولكن هذا ما كيمنعش بان حنا ما كنشطوش، جايين نلعبوا على البطوله، والرجاء ترجع للمكانه ديالها الصحيحة اللي كانت فيها. ولكن هذا راه ما يمكنش عندنا عصا سحريه، نكونوا واقعيين، لان ما بجيش نبيع الوهم، نجي نقول الصراحه، لانه ما هذا الرغبه، لانه انا نقول من حسن ولا سوء الحظ بانه كنتصادف ال retour ديالي ولا المجيء ديال الرجاء الا في الازمات. يعني ملي كتكون زاهيه والفلوس داخله، حتى واحد ما كيتكلم على حسبان. نكونوا صراحه، ملي كتكون الازمة كتجي في الحسبان خصو يرجع للسميتو. ولكن رجعنا خصنا نتيروا les leçons من الدروس اللي استقبلناها في المدة الانتدابيه ديال اللي كنت فيها انا كرئيس، وناخذوا من المسائل الايجابية والسلبيه نتفاداوها باش ما نطيحوش في هذاك المشاكل اللي غيوليو يخلقوا ازمة ويخلقوا شرخ داخل. الان الرجاء ما بقاش قابله تنقاسم ولا يكون فيها شعوب وقبائل. الرجاء خصها الان في حاجة ماسه لكل مكون كجسم واحد، ككلمة واحده. الا ما كانش هذا الشيء، راه كيما كان النوع ديالو، راه ما يمكنش ينجح في هذه العمليه، وما عمرنا غننجحوا، ونبقاو في هذا le cercle vicieux، في هذه الدوامة ديال النتائج، ونبقاو نلصقوا الرجاء في الازمة والازمة والازمه. الازمة عرفناها، عارفين كلشي الامور. الان نزيدوا القدام، حيت رجعنا للور غنبقاو تنطحنوا علاش درنا وعلاش درنا. ولكن اللي غريب في الامر وجانب الصدف واستحضرتني دابا، بغيت نقولها من اجل نضحكوا شويه. نهار جيت للرجاء، نفس الاشخاص في 2016، نفس المنابر، ماشي منابر يعني، نفس الصفحات ديال العالم الازرق خرجوا تيغوتوا سمعنا ديال مازال ما دخلش المكتب الرجاء. يعني انا خديت الرئاسة ومشيت لاوروبا وعاود رجعت، كل شيء جا في البيت ونفس الاشخاص. يعني التاريخ يعيد نفسه. في 2023 عاود فاقوا ثاني، حسنا الترشيح ديالو، يعني الترشيح ديالو. يعني سامح الله اللي مورا هاد الصباحات، سامح الله، لانه كتريبوا في الرجاء. وانا هاد الناس ما خالعينيش، ما خاليش، لان عندي ايماني قوي وعندي برنامج اللي ما كيهمني فيه واحد، عندي مصلحة الرجاء هي الكل. انا عندي شعار كبير: لا للاسترزاق بالرجاء، الرجاء كفى.